لأنه التراث جزء مهم من الذاكرة، قرر فريق ذاكرة لبنان يخصص كام حلقة على تراث بلدنا. اليوم رح نحكي عن البيت البيروتي التقليدي. أول شي بحب أشكر بيت داغر لأنه استقبلونا ببيتهم، وهذا البيت عمره أكثر من 140 سنة. طيب فسرنا أكثر اليوم عن بيت بيروت التقليدي. معنا اليوم الأستاذ فضلو داغر، مهندس تخصص باستعادة البيوت القديمة وبحماية التراث اللبناني. أستاذ فضلو، أول سؤال، شو هو بيت بيروت تقليدي او في شيء اسمه بيت بيروت تقليدي؟ ليش مسمى كمان البيت اللبناني؟ بهالاوقات ما كان في شيء اسمه لبنان، كان في جبل لبنان وكان في الشط اللي كان مختلف. يعني الشط كان ولايات، طرابلس، صيدا، بيروت، كان لها والي من السلطنة العثمانية، والجبل كان له حكومة المتصرفية. بس هالشكل البيت اللبناني يلي انتقل من بيروت على مناطق لبنان كلها كمان امتد لحديت الاسكندرية بمصر، ورجع كمان لحديت مرسين ببلاد الأناطول. فمن اسكندرية لمرسين يلي هي كانت كل المنطقة عم تزدهر بهيديك الأوقات من خلال التجارة، انبنى بيوت على هالشكل. يعني كل البرجوازية بوقتها بلشوا يبنوا بيوت من هالنوع، وهالبيت بفلسطين وبسوريا وبتركيا يسمى البيت اللبناني لأنه انطلق من بيروت. مثل ما بتعرف بيروت هي مدينة قديمة كتير أكيد، بنت من زمان، وخلال القرون تغير البيت التقليدي اللي بنسميه البيت اللبناني أو البيت البيروتي. ومن القرون الوسطى للقرن التاسع عشر تقريبا لل 1850 البيت البيروتي كان شكله مثل أشكال كل البيوت الشرقية، بتشبه بيوت طرابلس وبيوت صيدا، وكانت محصورة بما يوصف اليوم بوسط بيروت. هذه المنطقة أكيد كلها راحت وهالتراث القديم كله اختفى. من بعد 1860 ازدهرت بيروت وطلعت المدينة من الحدود تبعولها، الحدود التراثية تبعتها، وبلشت تنبنى هالبيوت الحديثة بوقتها على تلال بيروت يلي حوالي المدينة القديمة، يعني زقاق البلاط، الباشورة، ومن جهة الجميزة والأشرفية. بال 1860 صار في نظام جديد بلبنان مثل ما بتعرفوا، نظام المتصرفية، وبيروت بهالأيام هيدي صارت ولاية. وقتها صارت ولاية ومع توسيع المرفق تبعها صارت بيروت هي البوابة للشرق. بوابة الشرق انفتحت اقتصاديا وانفتحت ثقافيا كمان. هالثقافة كيف تتميز؟ بتغيير نمط هالبيوت التقليدية يلي كانت البيوت الشرقية، وصار البيت البيروتي نوع من الشكل الجديد يلي دخل على لبنان. تأثر بوقتها من اسطنبول ومن إيطاليا، وهالشكل الجديد بيتميز بطريقة محددة ما يسمى اليوم البيت اللبناني. يعني بالنهاية سميناه البيت اللبناني، بس هو البيت البيروتي لأنه انطلق من بيروت وامتد على كل الأراضي اللبنانية. كيف بيتميز هالبيت؟ وشو كيف بيختلف عن البيوت القديمة يلي كانت موجودة قبله؟ البيوت القديمة اللي كانت موجودة قبله مثل ما قلنا كانت منظمة حوالي ساحة داخلية. الساحة الداخلية كانت توزع الغرف، وكانت دائما موجهة صوب الشمال. ليش صوب الشمال؟ لأنه هيدي المنطقة اللي ما فيها شمس، ونحن بالشرق أكيد من أدار لحديت تشرين الشمس قوية كتير، فمش مستحب إنه واحد يكون موجه حاله على الشمس والحرارة. البيوت الجديدة اللي بوقتها بلشت تنبنى بال 1860 وما بعد لحديت ال 1940 تقريبا، يعني بهالفترة أواخر الفترة العثمانية وبالفترة الفترة الفرنسية. كيف يتميزوا هالبيوت؟ هالبيوت بدل ما يكون في ساحة بنص البيت صار في بهو ما يسمى بالسنترال هول. هالبهو الداخلي صار مثل ساحة بس مسكرة من كل الجهات، محاوطة بغرف من كل الجهات، ومفتوحة من جهة الشمال بثلاث قناطر واسعة. هالثلاث قناطر بنص البيت يلي هي بتجيب الضوء والهواء على هالبهو النصاني. هذا الموديل بذات الوقت أكيد كشكل بيشبه كتير البيت التلياني، وخاصة بيوت البندقية
لانه كان في تواصل وكان في ربط مثل ما قلنا اقتصادي وكمان ثقافي. هالمجتمع البيروتي وقتها وكل المجتمع البيروتي يعني يكون اسلامي او مسيحي انفتح على الغرب، وبهالانفتاح هيدا اخذ هالشكل الجديد وطبقه على بيوت بيروت. هالبيوت هول بتتميز بمربع، بالنهايه هي مربع مثل ما قلنا مع بهو بالنص، غرف حوالي هالبهو، وفوق المربع كمان السطوحة القديمة كانت سطوحة مبلطحة جالسة من التراب. إنما من بعد 1860 دخل الأرميد على بيروت من مرسيليا. هالأرميد اللي وصل من فرنسا صار يغطي هالبيوت ويأمن عازل، أول شيء عازل حراري وعازل ضد المي وضد الشتاء. فصار هالبيت هيدا مميز بشكله المربع، الواجهة الشمالية تبعيته مزينة بثلاث قناطر على الطابق الأرضي، على الطابق الأول، مرات على الطابق الثاني. يعني كانت هالبيوت من طابقين أو ثلاثة طوابق على الأكثر، ومع الوقت صاروا يزيدوا طوابق عليها لحديت ما وصلت للخمس طوابق على أيام الانتداب الفرنسي. هلا هالشكل الجديد يلي دخل مستوحى مثل ما قلنا من إيطاليا، مستوحى من الاركتيكتور جوتيك بتفاصيل الزخرفة تبعيته. وهالبيت هيدا بيميز البرجوازية اللبنانية البيروتية أساساً، ومن بيروت امتد تا يوصل أكيد على كل مدن الشط، يعني من بيروت صوب طرابلس صوب صيدا، مرورا أكيد بمدن تانية، ومع الوقت كمان صار يمتد على الجبال. استاذ هيك عم تقول في اوقات بيوت طابق واحد طابقين امتدوا، في فرق بين البيوت ببيروت؟ يعني اذا بنتمشى اليوم ببيروت بنشوف انه اوقات في جنينه صغيره، اوقات بتكون البيت دغري على الطريق، ففي فرق بيناتهم؟ اكيد في فرق كبير بيناتهم. هلا بنرجع بنقول على الشكل هو ذاته، يكون بيت صغير متواضع ولا بيت كبير ولا قصر، الشكل هو ذاته، انما بيكبر الحجم وبينزاد عدد الغرف، انما الشكل الاساسي هو ذاته. هلا هالبيوت تتميز بالنسبه للمدينه القديمه. المدينه القديمه كانت بيوت قريبه على بعضها، ما كان في حدائق كتير، كان بالعكس في النسيج العمراني كان كثيف، كانت البيوت حد بعضها بلزق بعضها. وقت امتدت المدينه برات الحيطان، برات السور تبعها، هالبيوت البرجوازيه كلها كان عندها حدائق، وهالحدائق كانت بذات الوقت محيطه بالبيت، بذات الوقت فيها نبات بيعطي روايح حلوه وزهور حلوه، وبذات الوقت كان فيها كمان اشجار تعطي ثمر مثل الاكيدنيا، مثل التوت، مثل اللوز، مثل البصفير، ليمون البصفير. يعني كل الحدائق كانت كمان تشبه بعضها، كانت بذات الوقت تدمج بين اللذة وبين الحاجة. يلي كان يميز بيروت بوقتها انه كانت مدينة حديقة بحد ذاتها، مع هالبيوت اللي نوع من الفيلايات اذا بدنا حوالي المدينة القديمة. المدينة القديمة كانت المحل اللي كانوا يشتغلوا فيه، يعني كان فيها الاسواق، صاروا يستعملوها اكيد للتجارة، بس يكونوا اهالي بيروت عايشين على محيط المدينة القديمة على هالتلال، وهالتلال اكيد بالنهاية بلش الامتداد على الطرق القديمة. يعني كان في طريق صيدا القديمة اللي هي طريق الجنوب منطلقة من بيروت صوب صيدا، اللي هي اليوم شارع البسطة، وحوالي شارع البسطة طبعا مرورا بزقاق البلاط وبالبشورة. والشارع الثاني الأساسي اللي كان ينطلق من بيروت صوب طرابلس كان يلي اليوم نعرفه بشارع الجميزة، يلي هي طريق طرابلس القديمة يلي بترجع على أيام الرومان. هذه طريق قديمة كتير، كمان صار في امتداد على هالمنطقة هيدي. ومن الجميزة انطلقوا على الأشرفية يلي كانت تلة بوقتها مش مسكونة، بلشت تنسكن. وأكيد أهم بيوت، أهم قصور الواسعين كانوا ياخدوا المراكز أو النقط يلي أكثر شيء عندها نظارة على البحر، مكشوفة، وأكيد فيها وجاهة. بينما أكيد البيوت الأصغر بالحجم
شوي شوي تكتلت حوالي المدينة القديمة، وشوي شوي كمان بلشت تطلع على التلال. يعني كل ما عائلة أغنى كانت بتكبر بيتها تتفرجي حالها بطريقة معينة؟ مش تتفرجي حالها، انه كان عندها اساسا كان عندها حاجات مختلفة حسب حاجاتها اكيد، واكيد حسب النمو الاقتصادي تبع العائلة. هالبيوت كلها يلي كانت برات المدينة القديمة بين ال 1860 وال 1914، يعني على اواخر العهد العثماني، كانت فيلايات، يعني ما كانت بيوت عم تنبنى لتنباع او لتستثمر او لتتأجر. كان كل عائلة تعمر بيتها. بوقتها كانوا عايشين الأخوة مع بعضهم، وقتها تغتني العائلة يصيروا يزيدوا طابق مثلا وينفصلوا الأخوة مع بعضهم، بس يكونوا على طابقين. بعده البيت مثل ما البيت اللي نحن قاعدين بوجهه بيت عائلة، إنما لعدة فرقاء من العائلة. هلا هالبيوت كمان ما انبنت بمرحلة واحدة، يعني أول بيوت انبنوا من 1840 ل 1860 لحديت 1870 تقريبا. هون بنشوف إنه هالبيوت تحولت من البيت الأساسي اللي كان بيت معمول من 3 أوض، ليوان بالنص وأوضتين شمال ويمين، موجه أكيد هالليوان موجه صوب الشمال. شوي شوي تسكرت الساحة، انخلق ساحة قدامها، عمروا جناحين شمال ويمين، بعدين سكروا على الواجهة الشمالية، وصارت هالساحة النصانية صارت هالسنترال هول، هالبهو النصاني. رجعوا سقفوه وطلعوا فيه وطلعوا بطابق تاني فوقه. شوي شوي يعني على مرحلة تقريبا 20-30 سنة تكون هالبيت تصار هالموديل ثابت. وبنشوف من 1870-75 لحد 1914 للحرب العالمية الأولى صار هالموديل خلص انبنى. صار ينبني هالبيوت الجديدة تنبنى على هالموديل بطريقة ثابتة. هلا هالبيوت كلها كانت مبنية من الحجر ما يسمى اليوم الحجر الرملي، اللي هو حجر منطقة المصيدبة. الأحجار كانت جاية من بيروت، إنما الواجهة مش دائما بتكون واجهة حجر، يعني قليل كتير تنشوف واجهة حجر. ليش؟ لأنه بيروت فيها أمطار كتير قوية، فيها هواء بيزعج، بنسميه نحن اليوم بنقول الشرد. الشرد من وين بيجي من الجنوبي غربي، يعني من البحر، بيضرب الواجهة. فهالواجهات كانت لأنه الحجر الرملي بيشرب مي كتير، منه حجر قوي صلب مثل الحجر الجبال، كان ينحمى بطين. هالطين معمول من كلس تيحمي الواجهات، وكان دائما هالواجهات تكون ملونة، وإجمالا ملونة باللون الأزرق النيلي. مع الوقت شوي شوي صاروا يعملوا بيوت بالأزرق، باللون الأبيض، باللون الزهري، باللون الأصفر. فكانت مدينة ملونة اوكي من هالفيلايات اللي موزعة حوالي المدينة الوسط القديم. كمان غير بنى الحيطان اللي هي كانت الكيان الأساسي للبيت، كل المواد اللي كان يستعمل كان مواد مستورد من الخارج، من أوروبا. يعني هالبيوت قلبها مبلط من رخام جاي من كرارة من إيطاليا. كل البيوت هي ذاتها على الموديل ذاته بلاطات رخام تقريبا 50 سم قياسها، رخام أبيض على رمادي شوي. الأعمدة كمان مثل ما بنشوفها بالواجهة، الأعمدة كانت تجي منحوتة خالصة من إيطاليا وتنبنى، يعني كأنه كيت بتجيب هالقطع بتركبها. الأرميد مثل ما قلنا، الأرميد كان يجي من مرسيليا من فرنسا. الخشب، خشب السقوفيات، ما يسمى بخشب القطراني. شو معناته قطراني؟ القطراني هو خشب الأرز اللبناني، إنما ما كنا نقطع بوقتها، ما كنا ناخذ خشب الأرز اللبناني لأنه غابات لبنان ما كانت تكفي لهالشيء، وأساسا كانت محمية. بس الأرز اللبناني بيمتد، كان وقتها هالغابات تمتد لحديد تركيا. فيجينا من بلاد الأناطول يجينا خشب من خلال البحر، ويعملوا سقوفيات من هالخشب هيدا يلي هو خشب أرز كتير صلب. سقوفيات، البواب، الشبابيك، فعندها حياة طويلة كتير. من هون بنشوف انه اقسام هالبيت بالنهاية القسم الصغير المخفي منها كان جاي من بيروت يلي هو الحجر، وكل الباقي كل الديكور تبعها كان يجي من الغرب. ففي فرق بين البيت البيروتي وبيت الجبل؟
بيت الجبل التقليدي يعني بيت الفلاحي هو بيت بسيط كتير، ما يسمى مربع، تقريبا 10 امتار ب 10 امتار، مبني من احجار كانت ماخوذه على الارض لانه ما كان فيهم ينقلوا بوقتها يعني بهالحجاره هيدي. وكان بيت مسكر كتير لانه ما كان في بالزمانات ما كان في ازاز، ما كان ممكن واحد يفتح شبابيك كبيره ويحمي حاله. فالشبابيك كانت حجمها صغير يحموا حالهم من الهواء، يحموا حالهم من الشمس، وكانوا يعيشوا كل النهار برات البيت، والبيت بالنهايه كانوا بس يناموا فيه. هذا الفلاح اللبناني كان يعيش بهالبيوت بالجبال. وكان في طبعا كمان صوره للاقطاعيه بايام الاماره، ايام المشايخ كان عندهم بيوت اوسع. هالبيوت الاوسع كانت على نمط ما يسمى النمط المصري السوري، يعني كمان ساحه داخليه مع غرف حواليها يلي بنشوفها بعد اليوم بدير القمر مثلا. دير القمر مميزه بهالقصوره هيدي. هلا هذا ما كان البيت التقليدي اذا بدك، تقليدي بس للاشخاص المهمين. والبيت التقليدي هو بيت الفلاح. بيت بيروت يلي هو موديل جديد دخل بالقسم الثاني من القرن التاسع عشر، يلي كان مميز للبرجوازيه. صاروا الاشخاص يلي كانوا من الجبال عم بيشتغلوا ببيروت او عم بيعيشوا ببيروت اخذوا هالموديل وبلشوا يبنوا، يعني بلشوا يبنوا بيوت بالضياع على شكل البيت البيروتي، بس بالحجر اللي كانوا ياخذوه من الجبل وبالمواد اللي كان موجود بالجبل. اكيد زادوا عليه القرميد، سطح القرميد يلي على شكل هرمي. وبهالطريقه اذا بدك امتد البيت البيروتي على الجبل، امتد على صيدا، امتد على طرابلس وعلى الشط كله. بنشوف جونيا مثلا، سوق جونيا القديم كله معمول من بيوت هالنمط هيدا. حتى بمدن مثل دير القمر في بعض البيوت انبنت جديد، يعني من بعد 1860 بنت على هالشكل هيدا، بطريقه انه هالبيت يلي كان بيروتي اساسا صار يسمى البيت اللبناني. يعني نحن اليوم بنقول بيت لبناني قديم، معروف انه البيت اللبناني القديم كيف بيتميز بهالمربع يلي على سطحه هرم قرميد 3 قناطر على الواجهه الشماليه تبعته. هذا شكله يلي معروف. شكرا استاذ فضلو. نحن اكيد عم نشوفك بذاكره لبنان لغير حلقات عن تراث لبنان.